السلام عليكم اخواني اخواتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي ان شاء الله غادي نبروبوزي فيه عليكم ان كاي تشارج اللي نورمالمون كان ديجا تحط بوغ لا فيليير اي مي toutes les filières يقدروا يخدموه يعني que ce soit l'électromécanique, que ce soit l'électricité de maintenance industrielle et que ce soit bien sûr l'AII. Donc voilà le sujet que je propose, c'est le suivant. Donc نتمنى قبل ما نبدا ديروا abonner ma chaîne, تبارطاجيو مع لي كوليك تاعكم. Donc voilà le sujet, غنحاول نكبر un petit peu. Donc le sujet est le suivant. Donc عندنا une installation électrique فيها deux moteurs. Le premier moteur M1 et le deuxième M2. Donc on a une partie de démarrage et bien sûr اللي مطلوب منا هو نديرو le programme en ladder. Donc voilà, M1 se lance une fois on appuie على le bouton poussoir marche. Après M2 démarre après 10 secondes de marche du moteur M1. Donc une fois يخدم M1 نحسبوا 10 لي سكوند ونخدموا M2 يعني عندنا ان روتار بالنسبه ل M2 تاع 10 لي سكوند. من بعد غنحسبوا 30 سكوند ونوقفوا لو موتور M1. من ورا ما يوقف لو موتور M1 نحسبوا عاوتاني 30 سكوند ونوقفوا M2. دونك هاد لو سيكل كيتعاود 5 المرات من كنوركو على لو بوطون مارش. Donc j'explique et je répète. Donc on a deux moteurs M1 et M2. Une fois on appuie sur le bouton poussoir M1 كيخدم كنتسناو 10 لي سكوند ونخدموا M2. من وراها كنحسبوا 30 سكوند ونوقفوا M1. من ورا لاغي تاع M1 نحسبوا 30 سكوند ونوقفوا M2. هاد لو سيكل هذا كيتعاود 5 المرات. Une fois كنوركو على لو بوطون marche. Donc voilà, غندير انا هاد لو بروغرام غنديرو اون لادير. دونك ديجا درت لا بارتي بيان سور في اي بروغرام ولا في بالنسبه لستيب 7. دونك عندنا كنديرو لا كونفيغوراسيون وبالنسبه لاي اوتومات ضروري لا بارتي كونفيغوراسيون لا بارتي ادريساج. انا هاد لي دو بارتي درتهم ديجا درتهم. بالنسبه للناس اللي باقيين جداد معانا تحتاجوا لا كونفيغوراسيون ou bien vous avez des difficultés في la configuration ou bien l'adressage. Donc vous n'avez que chercher في les vidéos اللي déjà فاتوا les vidéos القدام وغتلقاو la méthode pour faire هاد les deux parties هادو. Donc انا غندخل directement le programme غنمشي لبلوك OB1. Donc voilà. Donc بالنسبه للبلوك OB1 درت دو ريزو. لو ريزو الاول غيكون ديماراج سيكل ولي ريزو الثاني غيكون اري بلس ديفو. دونك لا بالنسبه للديماراج كوم يساجي دان ديماراج يعني نورمال تاع لو موتور الاول. دونك حتى لو موتور الثاني في ان ديماراج نورمال. دونك لا غادي ندير voilà غادي ندير le défaut le relais thermique RT1 fermé, le relais thermique RT2 وغادي ندير l'arrêt. بالنسبه لهاد الثلاثه تيكونوا fermés. D'accord, le relais thermique 1 ou 2 pour la protection contre les surcharges bien sûr ou l'arrêt يعني لو بان شي بروبليم ولا شي كنوقف l'installation قبل ما فريمون نكون ضيعت ديجا لو طون. دونك نقدر نوقف ليكيبمون وندير لا مانتونس تاعي كوم يلفو. دونك فوالا كنورك على لو بوطون بوسوار وكان كيخدم ليا لو بروميير موتور KM1. Voilà, donc KM1 كيخدم كان بوطون بوسوار سي جوست ان ابوي. دونك خاصني ضروري j'utilise le maintien. Donc KM1. Donc le maintien c'est 13-14 بالنسبة la partie électricité. Donc c'est 13-14. Donc le bouton poussoir كيخدم لينا KM1. Une fois qu'il lance KM1 كنحسب 10 لي secondes. Donc là je fais appel à la temporisation ou bien plus précisément à un retard. Donc غندير un retard اللي غيتلونسا مع KM1. Donc une fois غيخدم KM1 غنلونسي un retard. Donc là غندير le bloc T1. Voilà. غنمشي هنايا بالنسبه للسيت سي لونطري كي اكتيف لو بلوك. دونك لونطري اللي كتاكتيفي ولا اللي كتخليني نبدا نحسب لا تمبوريزاسيون هي KM1. من وراها ندير لادريساج تاع لو طون. دونك S 5 T dièse donc 10 secondes. Voilà. ou bien sûr هنايا غادي نخدم لا سورسي اللي غادي تكون KM2.
دونك في لو كاي تشارج كيقولنا اون فوا كتخدم كا ام 2 كنحسبوا 30 سكوند. دونك هنا بالنسبه لي روزيت غنخليهم حتى الاخر، كنحسب عاوتاني 30 سكوند. دونك غنخدم لو بلوك سيفيرز. دونك انا جو بريفير نخدم بلي بلوك سيفيرز. علاش؟ حيت ما كنبقاش نفكر بالنسبه لهاد لونطري سيت، حيت الا درت لو بلوك السيفيرز دونك كيحتاج جوست ان ابوي غير امبيسيون وكيكمل الخدمه تاعو. الوغ كو الايفيرز كيخصني ضروري نبقى مابويه على السيت باش يبقى يحسب ليا لا دوري ولا لو روتار. دونك هنا ما كنبقاش نفكر، كندير لونطري سيت جوست ان امبيسيون كيكمل هو الحساب. دونك لا كونترانت ولا لو بروبليم اللي كيكون سي كو ما كيوقفش، يعني كيخصني ضروري ندير له لا ريميز ا زيرو. Voilà, donc la remise à zéro غنديرها في la partie تحت. دونك هنايا une fois غيخدم كا ام 2 غيتلونسا عندي هاد لو روتار تاع 30 سكوند. دابا من غتسالي 30 سكوند هاد لا سورسي غتخدم وخاصها توقف لي على كا ام 1. دونك هنا جو في ابل لي بيت ميموار. دونك غنخدم بلي بيت ميموار. دونك كوم ce sont des bits qui sont libres نقدر نستعملهم pour proposer des solutions, pourquoi pas. Donc on va dire M0.0. donc je fais pas appel à un nouveau matériel ولا كنزيد شي حاجه في لو كاي تشارج. donc ما كنزيدش على الكاي تشارج، داكشي اللي عندي كنخدم به. donc الا خصوني دي زونطري ولا دي سورسي نقدر نستعمل لي بيت ميموار. donc voilà هاد لا سورسي غتخدم من ورا 30 سكوند غيكون هذا فيرمي، هذا غيتحل وغيقطع لي على كا ام 1. donc لا ميم شوز غادي نديرها بالنسبه. دونك شنو قالوا لنا؟ اون فوا كيخدم، اون فوا كيوقف كا ام 1 كنحسب 30 سكوند وكنوقف كا ام 2. فوالا دونك شنو اللي غيخدم لي هاد لو بلوك تاع الاخر اخر بلوك؟ دونك سي ام 0.0 حيت هي اللي كتوقف. دونك اون فوا غتاكتيفا هذا غيوقف ليا كا ام 1 وغيتلونسا 30 سكوند هنايا. دونك غندير اس تي كونترول دياز 30 سكوند. فوالا دونك نسيت 5. فوالا دونك اون فوا غتخدم ليا هاد 30 سكوند غنخدم ان بيت ميموار. دونك ام 0.1 وهاد لو بيت ميموار هو اللي غيوقف ليا كا ام 2. دونك هنا غندير ام 0.1. فوالا دونك من غتوصل 30 سكوند غيخدم هذا، غتولي هذا سو طونسيون، غتولي عندي هنايا واحد وغتوقف ليا كا ام 1 كا ام 2. دونك هنايا لا بارتي ديماراج درناها. دونك غتبقى لنا لا بارتي تاع لو سيكل. دونك لو سيكل قالوا لنا اون فوا نوركو على البوطون بوسوار لو سيكل خاصو يتعاود 5 المرات. دونك هنا جو في ابل ا ان كونتور. دونك بالنسبه لي كونتور سي ديجا كنت درتهم في اون بارتي ابار في لي فيديو الاولين. دونك غتلقاو لا بارتي غتلقاو ان فيديو اللي كيهضر على الكونتور فور وعلى الديكونتور روخ وعلى ان كونتور ديكونتور زايلر. دونك راهم كاينين في لي فيديو بالنسبه للناس اللي جداد معانا. دونك فوالا دونك غندير كونتور باش نحسب 5 المرات. دونك هاد لو كونتور شنو اللي غيخدمو؟ سوا غادي نحسب من يخدم ليا الموتور الاول اولا الموتور الثاني، دونك واحد فيهم. دونك انا ندير الموتور الاول. دونك مع اون فوا يخدم الموتور الاول نحسب واحد. دونك فين ما يخدم غنحسب واحد. دونك هنايا زد دبليو كندير فيها لو نومبر اللي انا بغيت. دونك غندير 5. بالنسبه لهاد السيت هي لونطري اللي كتانيسياليزي الكونتور في هاد 5. حنا ما طلبوهاش منا في لو كاي تشارج، ولكن ضروري خصني ندير فيها شي اونطري حيت لما درت فيها والو البروغرام ما غيدوش. دونك سو كيفي غنحط فيها بيت ميموار بيسكو ما هادرينش عليها في لو كاي تشارج. فوالا ولكن الكونتور كيبدا من 0 1 2 3 وكي الا اكتيفيت هاد السيت غيبدا ليا من 5. لا شوز اللي ما تقالتش عندنا. دونك بالنسبه للديال هنايا غندير ام دبليو 5. غندير ام دبليو 5. دونك هنايا حطيتها ان مو وورد كودي على 16. علاش؟ حيت نورمالمون اون فوا كنفوت كنبدا 1 2 3 كنبدا نكودي نورمالمون 10 2 راه كنكتبها في البينار هي 10، يعني كنبدا نكودي على 2 بيت وكنقدر نكمل لي بيت الاخرين بدا 0 كومسا ونادغيس على 16. فوالا دونك هذا بالنسبه لا بارتي الكونتور. دابا الكونتور انا نورمالمون كنوصل واحد لا فالور خاصني نكومباري واش وصلت ل5 ولا مازال. الا وصلت ل5 خاص لو سيكل يوقف، الا كنت قل ولا ايغال خاص لو سيكل يتعاود. دونك غنمشي مع الكونتور غندير ان كومباراتور inférieur ou égal. Donc qu'est-ce que je vais comparer? غنكومباري هاد MW5 مع لا فالور اللي بغينا اللي هي 5. كان صغر
غنخدم واحد لا سورتي غندير فيها ثاني بيت ميموار حيت ما عنديش في لو كاي تشارج. دونك ما عنديش هاد لا سورتي هادي. دونك M0.4 هاد M0.4 من غتخدم qu'est-ce que je vais faire غنحاول نرجع الفوق و je vais reprendre le cycle تاع KM1. هنايا غندير فوالا هنايا غندير M يعني فين ما تخدم هاد لو كونتاكت يتسد ويخدم لي الموتور KM1. غير دابا كاينه واحد لانكونفينيون سي كو مع الديبار نورمالمون لو كونتور فيه زيرو دونك زيرو صغار من 5 يعني غنولي نلقى هاد الام 0.4 من الاول مسدوده يعني بحال ليفي تاع البوطون بوسوار ما غيبقاش. دونك هنايا نورمالمون خاصني انا حتى نورك على البوطون بوسوار عادي يخدم. دونك انا غنجي لهاد الكونتور وغنحاول نتحكم فيه بلو بوطون بوسوار يعني ما يبداش ليا من الديبار. الا ما عطيتش انا البوطون بوسوار ما يخدمش. فوالا donc c'est une solution que je propose. Normalement, vous pouvez trouver d'autres solutions. ولكن هذه bon c'est une solution اللي كتاخذ en considération كاع les données اللي عندنا في كاي تشارج aussi اللي كتورينا comment on travaille بالكونتور et بالcomparateur et aussi les bits mémoire. donc دابا l'inconvénient اللي كيبقى c'est que بالنسبه لي بلوك اللي كنخدم بهم سيفيرز دونك هنا فيهم واحد البروبليم سي كو ديما كيبقاو سو طونسيون. يعني الا بغيت ندير ديفو غولي تيرميك عندي سورشارج خاصني حتى ندير لا ريميزا زيرو عادي يخدم ليا الديفو. دونك الوغ لا شوز اللي ما كتكونش عندي في الاندستري علاش كتكون واقف تيوقع بروبليم. دونك حنا ما لي ديفو ما تيكونوش بروغرامي. دونك فوالا دونك لا سوليسيون بور سا يعني خاص فين ما يوقع اون فوا يوقع الديفو خاص يسكت لو يسكت لينا لو بلوك والليكيبمون كامل يسكت. دونك فوالا هنا غندير لو وقع ليا الديفو الغولي تيرميك 1 اكتيفا فوالا غندير لا نطلب لا remise à zéro تاع T1 غندير هنايا. دونك فين ما يوقع ان ديفو خاص لي بلوك كاملين يوقفوا كو سوسوا بهذا بالديفو بالغولي الاول ولا بالغولي الثاني ولا ميم بلاغي. دونك هنايا غندير الغولي تيرميك 1 2 باردون et voilà ici غندير الغولي تيرميك لاغي باردون. دونك فوالا هنا لاغي. دونك غنقول الغولي اون فوا يتاكتيفا واحد فيهم غيوقف ليا التمبوريزاتور 1 temporisateur 2 et idem le temporisateur 3. Voilà. Donc on a temporisateur 3. Voilà. Donc بقات ليا un seul point. Donc هنايا من غنكون inférieur ou égal le cycle غيوقف. Donc voilà هنايا نقدر هاد اون فوا هنايا نقدر نزيد ان بتيت ندير ان كومباريزون عاوتاني ندير لا كان سوبيريور ستريكت لا كان باردون خصني نديرها ابار لا كان سوبيريور ستريكت يعني اون فوا يكون سوبيريور ستريكت ام دبليو 5 فوالا مع الخمسه. الا لقيناها كبر خصنا نوقفوا لو سيستيم. دونك نوقف لو سيستيم غنمشي هنايا غندير بيت ميموار غندير M0.5 وهاد الام 0.5 غنديرها ici fermé. فوالا يعني اون فوا نوصلوا لام 0.5 يعني نكون كبر خاص لو سيكل ما يبقاش يتعاود. فوالا وهاد اون فوا غنولي كبر غنقدر نديرها هنايا نقدر نديرها في الروزيت ici M0.5 ou la même chose ici M0.5 و même هنايا M0. دابا الناس اللي غيسولوا علاش درتي M0.5 هنا وعاودتي ديجا درتي تحت لي روزيت بالنسبه لي ديفو. دونك لا M05 يعني لو سيكل نورمال ما عندنا حتى بروبليم يعني ميم يكون حتى بروبليم خاطر لي سيكل يتعاودوا لا روزيت تكون خدامه مزيان. الوغ انا هذه اللي درت تحت الا كان ان ديفو. فوالا دونك نتمنى تكون لا سوليسيون كلير بور فو. راه كيف قلت قبيله يقدروا يكونوا دوطخ سوليسيون. دونك نتمنى تكون مفهومه لكم و نيزيتي با ا سابوني نيزيتي با ا مي ليسي دي ميساج والسلام عليكم. دابا حفظت هادي
ياك ياك شوفي حفظت هادي ياك نحاول نحفظ هادي فاش نسالي منهم نحفظ هادي نقدر تحطهم لي. طب ما تبرزتيش راسك بشويه بشويه انت. حيت حطيتهم لينا في الامتحان هي دات لكم هكا باش تحفظوا. لا كديره من عيطات أستاذة سعاد وقالت لها هادو كاملين ما حفظوش وعاطيهم هادشي راه شي جوست شي ماشي هذا اليوم انتي داكشي ما حافظاش الاول. انا هو هادو مازال ما حفظتهمش. هذا حفظته وهذا كان نقرا فيه. هذا عين درتو لكم. هذا درتو لينا السيمانه